ولكن أنا ما كنفهمش السيد الوزير، كيفاش شي واحد كيجي اليوم ويقول باللي ما عندك علاقة بالقطاع ديال الصحة. أنا يمكن فهمت، وقيلا مولف بالوزراء اللي كيديروا التنكات والحلقة، ما مولفش بهذا النوع ديال الكفاءة ديال الوزراء. وبغيت نذكروا أنه ما شافش واحد رئيس حكومة ديال 2011 اللي كان كيسير غير صالون ومن الفرا للطيارة، واللي بلا حيا ولا حشمة كان كيقول باللي الدولة خاصها ترفع يدها على التعليم والصحة. واليوم كيجيو يعطيونا الدروس في هذا الشيء. هاد الناس اليوم كيمارسوا الكذب. الناس العاديين كيتنفسوا الأكسجين وهما كيتنفسوا الكذب. السيد الوزير، الحمد لله أنه هاد الناس هادي كانت صفحة سوداء في تاريخ المغرب، والحمد لله المغاربة طواوها. وكذلك بلا حيا ولا حشمة جاو اليوم في هاد القاعة وكيهينوا المواطنين وكيعاودوا يقولوا لهم بأنهم خداو الفلوس في الانتخابات. ويلا هادي واحد ما كملناش شهر كانوا فرحانين أنهم هما اللي شرفوا على الانتخابات. وانتم شرفتوا على الانتخابات وطلعتوا بالقاسم الانتخابي وجيتوا هنا ما كملتوا حتى فريق، ومازال أنا ما فهمتش هاد الجرأة منين كيجيبوها. السيد الوزير، اسمح لي نقول لك باللي الشيء الثابت اللي اليوم كنفتخروا به كفريق التجمع الوطني الأحرار هو المشاركة الوطنية لحزب التجمع الوطني الأحرار في المسار ديالو في الحكومات السابقة، وخاصة في الحكومة ديال 2011 واللي جات التعديل في 2013، واللي كنتمناو من الله سبحانه وتعالى أنهم ما يجمعناش مع دوك العدميين لا في أغلبية لا في معارضة.